ان شاء الله غنشارك معكم مشتريات خاصة بالديكور والمطبخ، وهي في الحقيقة ماشي ديالي، ديال الاخت ديالي اللي عجبوها هنايا، لا من ناحية الجودة ولا من ناحية الثمن، باش تاخذهم معاها خارج المغرب. واخا في الحقيقة حتى تما كاين هادشي، غير كيكون بثمن مرتفع وما كاينش عندهم الاختيارات بزاف فين يختاروا، يعني كيكون داكشي محدود. ونتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ونتمنى ما نكونش طولت عليكم. الا كنتوا اول مرة كتزوروا القناة ما تنساوش تشتركوا معايا وتفعلوا الجرس اللي اسفل الفيديو، وما تبخلوش عليا ب les likes. وغادي نبداو بالصينيه والبراد والكيسه اللي ما كتخطى حتى دار مغربية، سواء داخل المغرب ولا خارج المغرب، والخصوص هما اللي كيسكنوا براد المغرب، يعني ضروري كيحافظوا على هاد التقاليد المغربية. خص ضروري الطبلة تكون فيها الصينية والبراد والكيسان. وهاد البراد خداتو ب 200 درهم، الشكل ديالو زويون، واخا كيبان صغير من برا، ولكن من الداخل راه غارق، راه كيهز بزاف، والشكل ديالو مغاير. وغادي ليها مع البلاطو، الشكل ديالو غادي مع البلاطو والكيسان، جاي زوين معاهم. وخدات هاد الكيسان كتجي باكية فيها 12 ب 170 درهم، 3400 ريال. البنات اللي كيهضروا بالريال فيهم واحد النقش منقوشين بحال في الدجاج، ماشي يعني ماشي زواقه لاصقه فيهم، ما كيتقشروا ما والو، وجايين مع البراد والبلاطو عاطين منظر زوين. وتا الدجاج ديالهم صحيح، ماشي داك الدجاج اللي دغيا كيتهرس. وخدات هذا البلاطو كيجي طويل هكذا، اليدين ديالو حتى هما منقوشين نقش زوين وصحيح. فيه هاد النقيشات هادو من الجناب زوينين، خداتو ب 270 درهم، وما كيتصدى ما والو. اصلا هادشي يعني خصو المحاوله، واخا يقول لك ما كيتصدى ما والو، يعني ضروري خص بنادم يحاول عليه بحال هادشي، يعني ماشي دائما كيتحط غير مرة للضياف وصافي. وجاي زوين في الحطه، فيه هادو من الجناب راه صحاحين. وكذلك خدات هاد الفراقه هادي اللي كتجي هكا مربعه، فيها هي غير جوج، صراحة كاينه اللي كبر منها، ولكن راكم عارفين هما يعني قليل فاش كيجي عندهم شي واحد وما كيحطوش داكشي كتير، يعني غير شوية ديال الحلوة ولا المكسرات ولا المملحات. كاينه الكبيرة ديالها الثمن ديالها 280 درهم، وهذه خداتها ب 170 درهم. هي بقات في هذا اللون هذا، يعني ما بغاتش تاخذ داك شي حاجة ديال الدجاج ولا باش يجيها، باش الطبلة تجيها متناسقه. هي خدات هذا كيشبه الديكور اللي في البلاطو، باش كتجي الطبلة متناسقه. هذه ممكن تستغلوها في بزاف ديال الحوايج، اما المملحات، اما ال dessert، كاين اللي اما الحلوة ولا الفواكه الجافه، يعني عندها عده استعمالات. وكاينه الكبيرة ديالها فيها 3. وخدات هاد الزليفات هادو ديال الكريستال، بغات تبدل دوك الشكل الابيض في الاواني اللي ولينا كنشوفو بزاف في الموائد. خدات هادو ديال الكريستال، وكذلك غادي يجيوها مع الفراقه اللي خدات والبلاطو. هادي باكية فيها 6 ب 75 درهم. هادو كتستغلوهم المرافقات الشاي ولا المملحات ولا المكسرات، الفواكه الجافه، يعني حتى هما عندهم عده استعمالات. وفيهم بحال هاد الرجيلات هادو هكا كيجيو، وفيهم هاد الرجيلات هادو كيجيو بحال عاليين شوية في الطبلة باش كيكونوا باينين، هما واخا صغار كيجيو عاليين شوية كيبانوا، وحتى هما راه صحاح. وثقالين شوية وغارقين، كيهزوا كيجيو 6 هكذا كما قلت لكم 75 درهم، يعني 6 بركة، 6 راه هازين. وخدات هاد الطباصل هادو اللي كيجيو هكا في شكل طولي، فيهم هذا الزواق هذا بحال شكل فراشه هنايا في الجناب. داك العام خدات منهم جوج، وهاد العام زادت جوج باش تكمل 4. خداتهم ب40 درهم الواحد. فيهم احجام كثيرة، كاين اللي يعرض منهم، كاين طوال، كاين يعني الاحجام اللي كيناسبوكم نتوما مع الطبلة ديالكم. 40 درهم، 80 درهم خداتهم بجوج، يعني 800 ريال الواحد. وخدات هادي حامله المناديل الورقية، كتجي بهذا الشكل. هادي فيها هذيك كتهز وكتحط باش يبقاو المناديل يعني مرتبه. فيها هذا الشكل هكا من الجناب. هذه منها ديكور، يعني منها هي تستغلها في المناديل. ب75 درهم. كذلك ما كتصدى ما والو. وخدات هاد الديكور هذا غادي تزين به ال coin ديال هاد الصاله اللي كيجي على شكل بلاطو، وفيه هادي اللي كنحطو فيها كلينكس. كنتحطي فيها لداخل هنايا حتى هكا كيبقاو المناديل مرتبين مزيان وباينين، يعني اللي احتاجهم كيكونوا قرابين ليه. وفيه كذلك هاد المبخره هادي، هي فضلات تبقى في هاد l'argenté هذا. هنايا كنحطوا الفحم، ومن الفوق كاينه بلاصة العود، هادي كديري فيها العود، وهنايا كيبقى دوك البقايا ديالهم، يعني غير مسيحه وحيده صافي وكترجع نقية. وكاينه هادي عاوتاني فين كتحط العود ديالها، كتبقى قريبه لكلشي، قريبه للمبخره، وكيبقاو حتى معروف يعني البلاصة ديالهم اللي تحتاجيهم هما قرابين، ما كتبقايش تالفه عليهم. وفيه هاد المريشه هادي اللي فيها حتى هي هاد من التحت هنايا هاد الديكورات زوينين ومنقوشين. هذا الثمن ديالو خداتو ب 570 درهم. كيجي هاد البلاطو هنايا فيه هادشي هكا من الجناب. هو بحال مراية نيت من التحت. كاينين في اللون الذهبي، هي بغات هاد l'argenté هذا كيجي انيق وزوين، وكل واحد كيدي داك اللون اللي غادي يجيه في الصاله ديالو. واخر حاجة هي هاد المقله هادي، خداتها ديال بغرير، خدات الماركة ديال لاماكوم. حتى انا عندي في الدار ديالي كتطلع ليا بغرير زوين. كتجي معاها هاد la louche هادي كتساعدك باش تهزي بغرير من الجناب. الحجم ديالها متوسط والثمن ديالها 45 درهم. وكتجي معاها هادي، يعني كل خطره وشنو كيخرجوا معاها، مرة قطعات ديال الحلوة، كل خطره وشنو. هادي عطاوها قطعه ديال الشباكيه صافي. وهذا كان الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم المشتريات ديال اختي. والمهم غير عطيتكم فكرة على الاثمنه وصافي.